لما نسمع كلمة روماتيزم أغلب الناس تفتكر إنه مرض بيصيب كبار السن بس، لكن الحقيقة الطبية إن الأطفال كمان ممكن يصابوا بأمراض روماتيزمية ومناعية، وأحياناً في سن صغير جداً. في مرض مشهور اسمه روماتيزم الأطفال أو التهاب المفاصل المناعي عند الأطفال، وده مش مجرد آلام عادية في العظم أو نتيجة اللعب أو الحركة، ده مرض مناعي بيحصل فيه خلل في جهاز المناعة، يبدأ الجسم يهاجم المفاصل وأنسجة الجسم بالخطأ. إيه أعراض الروماتيزم في الأطفال؟ الأعراض مش دايماً بتكون واضحة، وعشان كده كتير من الحالات بتتأخر في التشخيص. من أشهر الأعراض تورم وسخونة في المفاصل وتيبس صباحي، يعني الطفل أول ما يصحى يبقى مش قادر يتحرك بسهولة. عرج أو رفض المشي والجري مع ألم مستمر في الركبة أو الكاحل أو اليد. الطفل يشتكي إنه بيتعب بسرعة، وأحيانا يظهر طفح جلدي. في بعض الأنواع ممكن يحصل التهاب في العين بدون أعراض واضحة. معلومة مهمة جدا، مش كل طفل بيشتكي من رجله يبقى عنده روماتيزم، لكن اللي يقلقنا إن الألم يكون مستمر أو في تورم أو الطفل بدأ يغير طريقته في المشي أو يرفض الحركة. وفي فرق كبير بين آلام النمو الطبيعية وبين الروماتيزم. آلام النمو غالبا بتكون في آخر اليوم ومن غير تورم أو تيبس، لكن الروماتيزم بيكون مصاحب لالتهام حقيقي في المفصل. هل المرض خطير؟ لو اتشخص بدري وتعالج صح أغلب الأطفال يقدروا يعيشوا حياة طبيعية جدا، لكن إهمال الحالة ممكن يؤدي لمشاكل في المفاصل وتأثر الحركة والنمو وأحيانا مضاعفات في العين. العلاج بيكون ازاي؟ العلاج بيختلف حسب نوع وشدة المرض، وممكن يشمل أدوية مضادة للالتهاب وأدوية بتنظم نشاط المناعة والعلاج الطبيعي والمتابعة المستمرة مع دكتور الروماتيزم. والهدف من العلاج مش بس تسكين الألم، لكن حماية المفاصل ومنع حدوث أي مضاعفات على المدى الطويل. كل ما التشخيص كان بدري النتائج بتكون أفضل بكتير. لو لاحظت على طفلك تورم في المفاصل، تيبس صباحي أو ألم متكرر بدون سبب واضح، ما تستهونش بالأعراض، ابعت لنا وهنرد عليك.